عدد البراندات اللي موجودة دلوقتي في السوق بقى أكتر من عدد العملاء نفسهم، وبرغم الكمية اللامحدودة دي إلا إن البراندات اللي بتعيش وتكسب فلوس وقلوب العملاء تتعدى على الصوابع. يا ترى السر إيه وإزاي تتعلم منهم عشان تبني بيزنس مربح ليك وللأجيال الجاية؟ ده اللي هنعرفه مع بعض في الفيديو ده. بس قبل ما ندخل في التفاصيل، أنا اسمي شادي السيد، مستشار تسويق وبراندنج، وفي قناتي بوفر لك كل التولز أو الأدوات اللي أنت محتاجها عشان تبني بيزنس. فيا ريت تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لناس أكتر لو المحتوى عجبك طبعا، ويا ريت تشترك في القناه عشان يوصل لك كل جديد. في قائمه بتنزل سنويا عن اغلى 100 براند في العالم من حيث القيمه التسويقيه، ودي بتتحدد بناء على قوه البراند نفسه من حيث ارتباط العملاء بيه والمكاسب اللي البراند بيعملها ومتوقع يعملها في السنين الجايه. بعد تحليل عميق بقى لكل براند من البراندات دي، من المنتج اللي بيقدموه للاكسبيرينس اللي بيقدموها للعملاء او التجربه اللي بيقدموها للعملاء، ومن الحملات الاعلانيه والمحتوى اللي بيشاركوه وحتى حركه الاسهم بتاعه البراندات دي، قدرت اكتشف ان في 10 صفات مشتركه بينهم. الغريبه بقى ان لما بصيت على البراندات اللي كانت تقيله زمان وخرجت بره سباق المنافسه دلوقتي زي نوكيا وبلاك بيري وكوداك، اكتشفت انهم ما اهتموش بالعناصر دي. وده بيأكد ان السمات او العوامل دي اساس لنجاح واستمراريه اي براند. والكويس في الموضوع انك تقدر تطبق الكلام ده في البيزنس بتاعك، طبعا لو عندك رؤيه انك تبني براند يكبر ويعيش. ورقه وقلم بقى واكتب ملاحظاتك وتعالى نبدا. اول عامل هو بناء هويه ثابته ومعبره. البراندات الناجحه بتمتلك مكان في ذاكره الجمهور، حاجزين لنفسهم صوره وميزه. شكل اللوجو والالوان ده الجزء اللي الناس بتشوفه، وفي جزء تاني الناس بتحسه، الناس بتلتف وراه، وهو الجوهر والميزه التنافسيه للبراند. الجوهر ببساطه هو روح البراند. براند زي ابل مثلا الجوهر بتاعهم الابتكار والبساطه، براند زي كوكاكولا جوهره الفرحه واللمه، براند زي امازون جوهره الراحه. اما الميزه هي الشيء اللي محدش يقدر يعمله احسن منك او ينافسك فيه، وكل الكلام ده طبعا بيبقى نابع من الرؤيه بتاعتك. تعال اديك شويه امثله من رؤيه المؤسسين لبعض البراندات دي. لاري بيج مثلا مؤسس جوجل قال لك we want to create technology that everybody loves using and that makes a big difference in the world. مارك زيكربيرج مؤسس فيسبوك قال لك the thing I really care about is making the world more open and connected. في النايت مؤسس نايكي قال my belief is that if you change someone's life you have a chance to change the world. كل الناس دي كان عندها رؤية، ورؤية كبيرة جدا للبيزنس بتاعهم، والرؤية اترجمت لبراند. ولو بصيت على أي حملة تسويقية بيعملوها هتلاقي الرؤية دي موجودة فيها في كل تفاصيلها. فلازم دايما تحط للبيزنس بتاعك رؤية وجوهر، وبعدين تبتدي تبني كل شيء عليه، من هويتك البصرية لطريقة كلامك. تاني عامل هو الهوس بالعملاء واحتياجاتهم. البراندات الكبيرة عارفة كويس ان نجاحهم او فشلهم في ايد العملاء مش في ايد حد تاني. لو ما سمعتش العملاء محدش هيفتكرك، زي براندات كتير اتنست. البراندات الكبيرة بتعمل دايما دراسات لرضا العملاء، بتقابل العملاء وتتكلم معاهم، بتراقب السوق، بتقرا تقارير خدمة العملاء، الشكاوي، المقترحات، تعليقاتهم والريفيوز اللي بيكتبوها اونلاين. ولو انت لسه في الاول مش لازم تروح وتصرف على دراسات، بس على الاقل اتكلم مع الناس اللي بتشتري منك، اسمع رايهم، اقرا تعليقاتهم اونلاين، ادخل على منتديات فيها ناس شبه العملاء بتوعك وشوف بيتكلموا عن ايه. ولازم تعمل ده باستمرار. الشركات دي دلوقتي كمان بقى عندها اقسام كامله دورها بس انهم يسمعوا للعملاء ويوصلوا صوتهم لفريق التسويق وفريق البرودكت ديفلوبمنت عشان ياخدوا اكشن. ثالث عامل هو الانوفيشن. الابتكار اساس نجاح اي براند. كل البراندات التقيله من ابل لنتفليكس لكوكاكولا لتسلا بيصرفوا ملايين على الريسيرش اند ديفلوبمنت او البحث والتطوير عشان يدوروا على تكنولوجيا جديده تخدم العملاء وتسبق المنافسين. والابتكار مش لازم يكون انك تطلع الفضاء، ولكن انك تدور على تحسينات تدخلها في المنتج بتاعك عشان تطور ادائه، عشان تخلي العملاء يستخدموا المنتج بتاعك بشكل افضل، عشان تربطهم بالبراند بتاعك وما تديش فرصه للمنافسين يسبقوك. وده اسمه meaningful innovation، ابتكار ذو قيمه. ودي واحده من الصفات المهمه اللي لازم تكون معروفه عن البراند بتاعك. ودلوقتي البراندات بتستخدم الذكاء الاصطناعي عشان تقدم تجربه بيرسوناليزد للعملاء حسب اهتماماتهم. لو دخلت مثلا على امازون دايما هتلاقي امازون بتقترح عليك منتجات انت فعلا ممكن تكون محتاجها، وده نوع من انواع الابتكار. ده حتى شركات منتجات الاغذيه الكبيره بتبتكر في الطعم اللي بتقدمه، شوف بيبسي والفليفرز اللي بيعملوها. فلازم دايما تقيم المنتج اللي بتقدمه وتبص على احتياجات العملاء وتبتدي تدور على طريقه تبتكر بيها عشان تبني ميزه تنافسيه ليك. رابع عامل الارتباط الثقافي. البراندات الكبيره دايما هتحس انها اشبه ببراند محلي،
سواء كنت في مصر، في السعودية أو حتى في الهند. بيتكلموا لغة الناس، بيحتفلوا باللحظات المحلية، حتى المنتجات اللي بينزلوها بتبقى على حسب طلب السوق المحلي. مفيش غير السعر والهوية البصرية للبراند اللي بتفضل ثابتة، لكن أي حاجة تانية بتتشكل حسب ثقافة البلد. عشان كده مهم جدا إنك تفهم ثقافة الدولة اللي أنت بتسوق فيها، تعرف إيه هي معتقدات الجمهور، إيه هي اللحظات اللي بتفرق معاهم، إيه هي الكلمات اللي بيستخدموها عشان يعبروا عن نفسهم. كل ده هيخلي البراند قريب من الناس. زي ما بنقول في لغه البراند، بيعمل فاميلياريتي، بيخليك حد مألوف ليهم، والناس مش هتثق ولا هتشتري من براند مش مألوف ليهم. خامس عامل هو الايكو سيستم. سر النجاح الاول لاي براند هو الايكو سيستم. في مفهوم في التسويق اسمه سويتشنج كوست، او التكلفه اللي العميل هيتحملها عشان يغير من براند للتاني. تعال بص على مستخدمين اندرويد، لما يجوا يمسكوا تليفون ابل مش بيبقوا فاهمين حاجه، والعكس لاندرويد. اللي حصل هنا ان البراندات دي بتحط لنفسها ايكو سيستم او منظومه تخلي العميل صعب يستغنى عنها. فابل مثلا بتعمل لك نظام اي او اس، ساعة ابل بتشتغل على نفس النظام، الاي باد بيشتغل على نفس النظام، حاصرينك في العالم بتاعهم. نفس الكلام لمايكروسوفت، عندك مايكروسوفت اوفيس، عندك مايكروسوفت تيمز، عندك مايكروسوفت اوتلوك. نظام كامل فيه كل المنتجات اللي ممكن تحتاجها عشان ما تفكرش تروح لبراند تاني. لو بصيت على نتفليكس مثلا، عندها برامج وافلام هم اللي بينتجوها، وكمان بيشتروا حقوق برامج وافلام. فلو فكرت تسيب نتفليكس عشان تطبيق تاني، هتفكر في الافلام اللي بيعملوها هم، وهتغير رايك لانك مش هتلاقيها في حته تانيه. فلازم تحاول تبني منظومه حوالين البراند بتاعك. لو بتقدم منتج واحد، دور على منتج تاني وتالت ورابع يكملوه. سادس عامل هو الستوري تيلينج. كل براند كبير وراه قصه، ووراه شخصيه وراها قصه. بص حواليك وشوف البراندات اللي انت بتستخدمها وبتحبها، هتلاقي في قصه بتربطك بيهم. عندك نايكي مثلا، ملايين الناس بتشوف اعلاناتهم كانها فيلم لسه نازل، والسبب القصه اللي بيقولوها في كل اعلان. بيحكوا قصص نجاح ناس حقيقيين، ناس يشبهوا الجمهور بتاعهم وتحدياته. واللي بيحصل هنا انك بتربط البراند ده بحاله، وده بيخليه يبقى اكتر من مجرد منتج، وبتخليه يعيش في الذاكره. وطول ما البراند طبعا عايش في الذاكره، المبيعات هتكون سهله. فلو عندك بيزنس او شغال في براند، ابني له قصه. بدأ ليه؟ بدأ ازاي وقع وقام تاني؟ فكرة منتجاتك جت منين؟ تصميم منتجاتك نابع منين؟ ابن قصة حوالين العملاء بتوعك، خد تحدياتهم والتحول اللي بتعمله ليهم واعمل منه قصة، لان مستحيل يكون في بيزنس او براند يعيش من غير قصة. سابع عامل هو استخدام الداتا في اتخاذ القرارات. البراندات اللي بتكبر مش بتشتغل بالعشوائية، كل قرار بيطلع من انسايت، من معلومه، من رقم، من تحليل سلوك عميل. شوف امازون مثلا، كل حركه بتعملها على الموقع بتتحلل، كل كلمه بتكتبها بتتسجل عشان تعرف الطلب زايد على ايه وايه اللي محتاجين يسوقوه اكتر. ما عندهمش فكره يلا نزود المخزون وحسب ما تيجي، ومفيش جو يلا نحط ميزه جديده في المنتج ونشوف هيحصل ايه. كل قرارات البراندات الكبيره، سواء مع المنتجات الجديده او مع السمات الجديده اللي بيضيفوها على المنتجات اللي موجوده، بتتعمل او نابعه من الداتا اللي بيجمعوها من العملاء. فلازم تبتدي تسمع للداتا بتاعتك وتشوف ناس تحللها لك وتقول لك السلوك بتاع العملاء عامل ازاي عشان تقدر تستمر. تامن عامل هو المسؤوليه الاجتماعيه. البراندات بالنسبه للناس النهارده بقت جزء من شخصيتهم، ومع المشاكل الكتير اللي العالم بيواجهها دلوقتي، من الاستدامه للمساواه للانكلوجن اند دايفرستي، بقى في مسؤوليه رهيبه على البراندات دلوقتي انهم يثبتوا انهم في السوق مش بس عشان يعملوا فلوس، ولكن عشان يزقوا العالم لقدام. ولازم الكلام ده يظهر بالفعل قبل القول. فلازم لو عندك بيزنس تفكر ازاي اقدر اقدم شيء قيم للمجتمع يخلي الناس تبقى فخوره انها بتتعامل معايا. تاسع عامل هو التكنولوجيا، انك تكون سباق بالتكنولوجيا، ومش اي تكنولوجيا، التكنولوجيا اللي ليها قيمه اللي بتسهل على العملاء اتخاذ القرار، بقى شيء متوقع، او زي ما بنقول في لغه التسويق تيبل ستاكس، عشان البراند يستمر ويكبر. من فيرتشوال رياليتي او الواقع الافتراضي، لاوجمانتد رياليتي او الواقع المعزز، للذكاء الاصطناعي والريال تايم تراكنج، كل دي تكنولوجيا البراندات الكبيره استخدمتها قبل اي حد تاني. شوف منصات السوشيال ميديا والتكنولوجيا اللي بيضيفوها يوم ورا التاني، شوف ابل والتكنولوجيا اللي بتضيفها في كل اصدار، شوف شوبيفاي، سبوتيفاي، حتى نايكي والتكنولوجيا اللي بيضيفوها في الاحذيه والملابس بتاعتهم. كل دول عوامل هدفها الرئيسي تحسين تجربه العميل والتقليل من حجم المنافسين. فلازم تبتدي تدمج تكنولوجيا ليها قيمه وليها دور في تحسين تجربه العميل، ومش لازم تخترعها من اول وجديد. شوف مثلا ازاي تستخدم الذكاء الاصطناعي في الرد على استفسارات العملاء اول باول، او تعمل لهم برودكت ريكومنديشن يناسبهم. شوف ازاي تستخدم الواقع المعزز او الاوجمانتد رياليتي في تجربه الشراء عشان تسهل على العملاء القرار. بدون تكنولوجيا للاسف صعب تواكب لغه السوق. العامل العاشر والاخير هو تنويع مصادر الدخل.
اكبر خطر على اي بيزنس انه يبقى معتمد على مصدر واحد بس للدخل. لو عندك منتج واحد او بيزنس موديل واحد سهل جدا اي حد يجي ويحطك على جنب. كل البراندات الكبيره بلا استثناء عندهم اكتر من مصدر الريفينيو. ابل عندها منتجات وعندها سبسكريبشن، نايكي عندها منتجات ملابس بتبيع مباشره للعملاء وبتستخدم موزعين، عندها تطبيقات. امازون عندها منتجات بتقدمها مباشره للمستهلك، وعندها امازون برايم باشتراك، وعندها اعلانات بتقدمها للموردين. فلازم تفكر ازاي تخلي البيزنس او البراند بتاعك براند متعدد المصادر عشان ما تحطش نفسك في موقف ضعف في السوق. ودول كانوا ال10 عوامل اللي من تجربتي الشخصيه مع براندات عالميه هي كل اللي محتاجه عشان تفضل في السوق. لو مش عارف تبدا منين بالظبط هسيب لك ايميلي في الوصف عشان نتواصل سوا. ويا ريت لو عندك سؤال تكتب لي في التعليقات، وما تنساش تشترك في القناه عشان ما يفوتكش فيديو. والسلام عليكم.